بسم الله. السلام عليكم يا المتابعين ديالي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ وعندي اليوم هنا 4 كيلو د اللوز، غادي نديرها كالغزال. بسم الله على بركة الله. امسكه الزبدة، شوية الزيت، راه الزيت كيخليك الغزال رطب. ها دابا نعركو الزيت، نديرو شوية الزيت، دائما ديرو الزبدة وديرو زويت الزيت حيت واحد الغزال واخا يبقى ما نعرف ونرجع عندكم. لا هذه 6 كيلو ديال اللوز غنديرها كالغزال بالمناسبة ديال عيد الأضحى إن شاء الله. الناس طالبين، اللي طالب كيلو، اللي طالب 2 كيلو، كل واحد شنو طالب. بسم الله تبارك الله. دابا هاد نبدا بالعجينة. هذا الفرص، اللهم صل على هذا بسم الله. عندي كيلو ونص الفرص، هذا سكر glace هانتوما تبارك الله. نعويش مبروكه وان شاء الله بالصحة والسلامة وهنة الوقت وشي رزيه. يا ربي امين. دخل علينا هذا العيد ان شاء الله حتى هو بالصحة والسلامة وطول العمر، تعيدوا وتعيدوا نتوما وليداتكم. هانتوما اللي مريض الله يشافيه. هذا راه غير الماء، الماء الماء الروبيني الحاجة، غير الماء الروبيني هذا باش كنعجن الورقة. تبارك الله. هانتوما بحال اللي كتعجني اللعب. ها تبارك الله. هذا شوية الزهر انا غندير هانتوما الورقة ديال الورقة ديال الورقة اللي كندير ديال كالغزال. هادي دابا العجينة هي الاولى، نحطها في واحد الجنيه، نديرها في ميكا ونحطها في الزل. وغادي ندير القوام ديالي ديال اللوز ونحركلو، عاد نبدا نخدم ان شاء الله. ان شاء الله الله يسهل الامور. ان شاء الله يا ربي. هانتوما لاله هذا المناسبة العيد طالبين الناس تبارك الله، اللي طالب 2 كيلو، اللي طالب كيلو ونص، كل واحد على شكل. تبارك الله. اييه اييه الغزال نديرو كالغزال وريبات عقده ان شاء الله. ان شاء الله الله يسهل الامور يا ربي امين. هيا بالصحة والسلامة يا ربي. وهنا الوقت، هنا الوقت اكثر من كلشي. الحبيبة ديالي بالصحة والسلامة وطول العمر، وعيد الواحد بالصحة والسلامة، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله يا ربي امين. يا ربي اللي ميت الله يرحمه، اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي ازمة يفاجئها الله عليه. ايوا رجا في الله. هانتوما لاله نتمنى ان شاء الله الخير والسلامة وهنات الوقت. في الخدمة دابا الصداع شوية، يسمحوا لنا الله يرحم بها الوالدين. انا كنصور لكم هادشي في الخدمة، العيالات كيسكنوا الصداع. راكم عارفين ال traiteur شنو راكم عارفين الخدمة ديال ال traiteur، يصبروا علينا. هادي الماكينة بلاتي، هادي الماكينة بلاتي نسالي على العجينة دابا ماشي. هانتوما لاله تسمحوا لنا الله يجازيكم بخير. شو تبارك الله كتدلك وتعاود هانتوما كيها انت هذا ديري لها زويته، ديريها في بلاستيك. اللي كتعجبني العجينة باللاو فيها حتى حاجة. نديرها زويته دابا. نديرها في ميكا ونحطها، نزلها راه هنا حتى نصاوب اللوز ديالي. عاد نديرها، عاد نحربلها، عاد نديرها هي عاود كويرات ونبدا نخدم. هانتوما جمعيات. نرجع عندكم ان شاء الله. هي درجه بدرجة صوباتها معاكم. هانتوما هانتوما بلاستيكه هي هانتوما بسم الله. هذا اللوز اللهم بارك. يلا بسم الله. بسم الله. هذا شوية د المسكه. ها تبارك الله. استغفر. هذه الزبدة دايبه. ها هي لاله انتم. تبارك الله. هذه شوية د الزيت، راه هكا بغزال. ديروا له الزيت، راه الزيت اللي كنخليه هكا. واخا تخليوه شحال ما خليتوه كيبقى رطب ما كيبش. الزيت اللي كيرطبو ماشي الزبدة. ها الزهر. الزهر شو تبارك الله. هانتوما ملي تبغيو ديروا الغزال ديروا زبيده وديروا الزيت. دير شوية الزيت شوية الزبدة. تبارك الله عليك. الزبدة كتيبسو. هذا الزيت هو اللي كي تبارك الله كيخليه رطب. واخا يبقى بزاف. واخا يبقى. تبارك الله. المهم ديرو واخا طيبوه، ديروه في congélateur. منين تبغيه تبارك الله كتجبديه كتولي بحال عاد خدمتيه. اللهم صل على النبي. تبارك الله كيجي غزال. ثم عركي عركي. تبارك الله. الله يرزقك صحتك. ان شاء الله يسلمك لاله. صحتك باش تكون معاك. نشاركوا مع المتبعين ديالنا دابا هاد الوزادات ديال العيد ان شاء الله. وهادشي سيدي لاله هانتوما. كل طريق هانتوما. ها ملي ديري هكا دابا شتي صافي. ها كيتحرك هانتوما. دابا نتسامر هكا كنحربك تبارك الله حتى نعمر الصينية ديالي وعاد نرجع نخدم. السلام عليكم. ترجعوا عندكم ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. هاكا غزال ديالنا الحربة تبارك الله. هانتوما شوف انا خدمت دابا غنبدا نخدم. هذا العجينة. ها دابا غنبدا نخدم ان شاء الله. ها الطبسيل خاوي. السلام عليكم. وعليكم السلام. نتوما معنا، مرحبا بكم عاود. انا دابا غزالي صورت بلا كان معجن العقدة ديالي. ها انا كنخدم. ها نتوما لاله. ها نتوما هي العجينة اللي عجنت قبيلة. هذه العجينة اللي عجنت والنوا ها هو تحربلتو شتي هكا. ها نتوما ها النوا ها الخدمة تبارك الله. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. تبارك الله. اللهم بارك. تبارك الله. كندير الخبزة بيدي نحطها نتصامر هكا تبارك الله. حتى نعمر هاد الكمية اللي عندي تبارك الله نساليها. هانتوما تبارك الله. يا بالله. تخدمي هكا حتى كتسالي تبارك الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الطبسيل تبارك الله عامر. دابا هذا راه غنبيعوه ان شاء الله. الناس طالبين كيلو، طالبين 2 كيلو. العيد، عيد العواشر تبارك الله. دابا العيد ديالنا كبير ان شاء الله، وزاد هاد العيد. هانتوما هو كغزال تبارك الله واجد. دابا هذا غادي نغطيه ونخليه حتى غدا ان شاء الله في الصباح، عاد غيطيب. طيب معها غريبة ديالو، عاد غيمشي لماليه. كل واحد هذا دابا العيد، شي طالب كيلو ونص، شي طالب كيلو، شي طالب 2 كيلو، كل واحد شنو طالب. دابا هذه 400 كبزال. ها انتم، ها هي، شوفوا كي داير عادي، ما فيه لا زواق لا والو، الغزال عادي ديال البلدي على حقه وطريقه. نديرو غريبة ان شاء الله. السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحة؟ ربي يخليك. يلا مرحبا بكم مع الحاجة راضية. ها دابا عندي هادي 4 كيلو ديال اللوز. ها انتم نديرها غريبة هاد العقدة. ها الزبدة ها انتم تبارك الله. هاد المسكه تبارك الله، اللهم صل على النبي. ها انتم شحال البيض عندي، ها هو عندي غير الفص. ها بسم الله. خمسة، 7، 9، 10، 10 الفصوص، 3، 5، 6، 7، 8، 9. انتو غادي 20 بيضة هنايا، 20 فص تبارك الله. باقي لي 7 اخرين. هانتوما 27 ديال الفصوص، غير الفص، ما ديروش الاخر، ما ديروش الماء، غير الصفر، غير الصفر. هانتوما دابا اللهم بارك. يلا بسم الله. خمارات، ها خمارات حمر، 2، 3، 4، 5، 5، 6. هذا خلاص الفانيا، الفانيا 2 باش كتجي الريحة ديال الفاني فيها زوين. بسم الله. اللهم بارك. يلا نحركها، تبارك الله كتجي هائلة. اللهم صل على النبي. دابا هذه عيد الميلاد النبوي، اللهم صل على طالبين الناس غريبة هاد العقدة تبارك الله، تبارك الله هنا. اللهم بارك، اللهم بارك ان شاء الله. الله يبارك لك في خدمتك وصحيحتك وجميع المسلمين اللي عندهم شي المتابعين ديالنا. عشركم عيدكم مبارك مسعود بالصحة والسلامة. الميلاد النبوي، دخلوا علينا دوزو ربي بالصحيحه ويدافع علينا البلاء يا ربي. اللهم امين يا ربي امين. ديك الناس الله يرحمهم واللي مجروح الله يشافيه. ربي امين، يشافي جميع المسلمين في هذا النهار. الله يرحمه يا ربي، يرحم جميع المسلمين. الرحمات يا ربي، ترحم الجميع يا ربي. دافع علينا البلاء يا ربي، ويحد علينا وعليكم الباس. اللهم امين يا ربي امين. كتجي مع الكاف فنه تبارك الله. انتم تبارك الله وصلى على النبي. انتم تدلكها تبارك الله من ديك الشيء. اللهم صل على النبي. الفران ان شاء الله، ان شاء الله ندير الجريبه ونقور ونرجع عندكم ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. اللهم بارك، اللهم بارك، يبارك الله في صحتنا. ها هما. السكر glacé. وهادي غادي نكور وندير في الفران. دابا نرجع عندكم ان شاء الله. ان شاء الله، خليناكم على خير في الساعه. ديري هنا. لا حول ولا قوه. وهذه غادي نعطيها للناس الطالبين هاي العيد ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي يكتبنا لنا. اييه، الله يسهل. نعاودو ان شاء الله بالصحة والسلامة. يا ولا ربي. نكون في الصباح راني في الخدمة ماشي الدار. صافي. هنا شرب الماء. سمحولي على الصداع، سمحولي في الصداع، راه حنا في الخدمة ماشي في الدار. خدمة العالي كنوضو نحضرو الدراري والصداع. دابا غنتسامر هكا تنعمر الطبسي ان شاء الله ونديرو في الفران، ومن ان شاء الله يطيب ويطلع. عاوتاني تشوفوا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. بارك الله. من الفران هي هذه غريبة اللي خلطت بغالتكم. هانتوما وجدات. دابا غادي نعطيو كل واحد، نعطيوه داكشي اللي طالب تبارك الله. هانتوما بس. هانتوما غريبة وغزالة هانتوما. هانتوما تبارك الله غريبة وغزالة.